السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائنا الحضور في باكورة أعمال مؤسسة البصائر للدراسات والنشر في مقرها الجديد، وارتأت أن يكون نشاطها وإعلان مكانها وانطلاقة مسيرتها شعرا عراقيا يغرد به اثنان من شعراء العراق. حملت قصائده هموم العراق وأوجاعه، وثارت قوافيه كما ثارت البندقية بوجه المحتل الأمريكي. من مواليد مدينة الفلوجة، هو القائل: ما زلت أعشق عماني وبغدادي، وشوق فلوجتي في صحنتي بادي. رحبوا معي بالشاعر الأستاذ مكي النزال، فليتفضل. مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني ويسعدني أن أكون في هذا الحفل الطيب، وفي افتتاح، وليس افتتاحا رسميا، ولكن في باكورة أعمال هذه المؤسسة التي خدمت وستخدم العراق وأدباء العراق. وأفتتح بقصيدة كتبتها اسمها بصائر الحق. للناس فيما يدركون بصائر، ولنا بساحات العطاء بصائر. ولدت لتحيا للحقيقة حجة، الحق رؤيتها وصوت هادر، وعلى الثبات تنضدت صفحاتها، والكل في ريح السموم تطاير. قامت على أكتاف قوم آمنوا أن الصدوق لخير دار صائر، يعلون بنيان الصلاح بعالم بنيانه متهالك متناثر. هم فتية عرفوا الطريق لعزهم، بدأوا قليلا جمعهم يتكاثر، وتقاسموا أن العقيدة دربهم، والفرد في حشد كريم سائر. أقلامهم أسياف مجد مشرق، وصحافهم مرج بهي ناضر، وقلوبهم بيضاء مثل أكفهم، وفعالهم مع قولهم تتواتر. لأولاء يبتسم اليراع مسطرا نفحاته، والرافدان محابر. يا فتية في كهف ظلم أبدعوا، ما ذاع في آفاقه يتفاخر. طوبى لكم نبض القلوب يحفكم بحدائه، يشدو لكم ويؤازر. لكم الجبال العاليات منازل، والشامخات من النخيل منابر. هذه للبصائر وأهل البصائر، ومعظمهم حضور. أكرمنا أحد الأخوة أو جمع من الأخوة باصطحابنا لزيارة جبل أبيض البارحة، فارتجلت: سما لرأسك رأسي أيها الجبل، كلاهما ببياض الثلج يشتعل. أتيت أحمل آلاما وأدعية، ولم يغب عن مآسي غربة الأمل. ولست أنكر أني في مكابدة، في غربة لم يغب عن وجهها الخجل. في خاطري شوق ملتاع لموطنه، وفيه ألف نشيج بات يعتمل. متى ألملم أشياعا تناهبها تشرد، في زوايا الأرض متصل. متى
وكيف وأن في أسئلة وهل وحتى ما تدمى في يد العلل يا أيها الشاهق العملاق خذ بيدي بحكمة وترو علني أصل رأيت فيك عراق المجد مرتفعا ودجلة منك إما جتة سدل وعدت فيك فتيا رافعا علمي وهمتي غضبة طوفانها جلل في صحبة من بني قومي ومعتقدي مرابطون على عهد به اشتملوا تقاسموا أن يعودوا حزمة بغد لدار عز على آكامها الأسل تعاهدوا أن يروا النخل من دمهم مجالدين بصبر ليس ينتحل مواصلين وإن أوذوا وإن ظلموا مكابرين وإن من أهلهم خذلوا مطلقين بلا عود رغائبهم محلقين إذا ما ضاقت السبل عن الأرجنتين كتبت أبياتا ثلاثة ولكن بحضوركم هذا الحمد لله أني اكتشفت أنني أقويت في البيت الأخير أو ربما هكذا ومع ذلك سنقرأها والشعراء يقوون ويل لنا من جارنا الملعون لم يأتي منه الخير منذ قرون لم يأتنا إلا بشر فاتك وضلالة وكوارث ومنون كل الشرور على العراق تفاقمت من جاره المدعو أرجنتيني وهذه فيها قصة صغيرة أول بعد أن انتهى واجبنا الرسمي المكلفون الذي كنا مكلفين به سكنت في منطقة جميلة اسمها لاللي ومن حسن حظي أن الشباك الغرفة يطل على مسجدها الرائع الجميل فقلت القلب في فاتح والروح في لاللي تمنيت لو أنهي هنا لأن هذا أجمل ما في القصيدة صباني ذابا معا في كأس ما قال لي إني على موعد للعود بعد جفا وإن مشت ساعتي في خطو مثاقلي يا ريح لا تسكني حتى نعود معا لدار من قوموا من شأننا المائلي تسارعي واحملي صبا لمأمله لا تكسري خاطرا للمقبل الآمل إن شاء خلانه وصلا بكى فرحا وقال نعمى لمن في غربتي واصلي الله يبارك فيك أبو عبيدة كلك ذوق هذه يعني يؤسفني أن يكون في الشعر ألم الغربة واضحا لا تذكر العراق في مجلسي لا تذكر العراق في مجلسي دع الفؤاد يدعي النسي هذا الفضاء رهن إيماءتي لكنه ليس سوى محبسي والنجم كل النجم لي أنسه وليس غير موطني مؤنسي في الذكريات عالمي كله بما حوت من دره الأنفس أزور في الخيال دارا هوت ومن فرات صبوتي أحتسي يا ليلة سبرت أغوارها تألقي إن شئت أو عسعسي ترنمي بالنبض في أضلعي ولتصرخي بالشوق أو تهمسي خذي إليك روح من لم يزل على عهود الصمت لم ينبسي خذي الفراغ ملؤه غربتي
وأسبغ الكحل على ملبسي. هناك لون سحنتي فاتن كالقمح في نهاري المشمس. هناك إيقاع له سحره يغمرني بلحنه المجرس، وكالحرير نسج ما بحته من القصيد ناعم الملمس. مدينة روحي لتاريخها مدينة، بالحلم للمبلس بأنها بغداد أم الندى وبهجة القلوب والأنفس. ونبقى في اسطنبول التي يسميها اسطنبول العظيمة، لأنها ليست مدينة يعني. فوجئنا أول مرة جئناها قبل عقدين من الزمان أنها دولة ويسمونها مدينة. يممت سحر الخلق في اسطنبول، تلك التي جذبت عظيم فضولي، تلك التي ضمت ملايين الورى ممن هفوا لحنانها المأمول. قالوا المدينة، قلت بل هي عالم متلون بمعالم وفصول. أقبلت أقرأ في المآذن مجدها، وعلى القباب قرأت خير دليلي في أنها تاريخ عز شامخ تزهو برفعتها كأم نخيل. بغداد ألقت في ضلوعي رحلها، واليوم لإسطنبول كان رحيلي من موطني الثاني بعمان الندى. بعمان الندى أقبلت أحمل غبطتي وقبولي، وأنا أقارن روضة بخميلة وتفوز ذائقتي بكل جميل. ولبغداد حين فتحت أبوابها لثوارها، قلبي على بغداد تفتح بابها لتلم في الحوش العتيق شبابها، وتضم من نهضوا براية عزها متوثبين تعلقوا أهدابها، متوحدين ليفتحوا ميزابها ويطهروا بدمائهم أثوابها، متدرعين بحبها وحنانها، وهي التي تؤوي لها أحبابها. ثاروا على الطغيان يجثم فوقها، وتقاسموا أن يهزموا أحزابها، متسلحين بسلمها وسموها، شهروا القلوب لكي تكون حرابها، زأروا ليوثا تستفز عدوها تودي به إن كشرت أنيابها. من بصرة الثوار كان نداؤهم أن تستعد لتسترد إهابها. عجبا وكيف الماء يجري صاعدا، عذبا يملئ دفقه أكوابها. هل آن عرس المجد يا أم الندى، والشمس أنهت عن سماك غيابها، وعروسنا عشتار تبلع ريقها وتعد لليوم العظيم خضابها. إني أرى دمعا يكفكف راغما وسماء تموز تلم سحابها، ومشاعلا في ليل ظلم مظلم، ومجرة تلقي عليه شهابها، تلد النهار بأعين لم تنكسر وتعيد طيرا شتت أسرابها.
تلك الحشود منها الأسود تقاطرت لا تستطيع ضباعهم إرهابها، هي وثبة للحق يدهم باطلا، عرفت قلوب الثاهرين ثوابها، هي صولة للفجر آن أوانها، ويد السماء تمدها أسبابها. قارون مرتعد بيوم حسابه، والأرض مدت للسماء حسابها، نادت بعالي الصوت حزمة ولدها، والحر منهم بالدماء أجابها. لبيك يا أماه دونك أشجع كسروا قيودا، حملوا أوصابها، رسفوا دهورا في مخالب ذلها، واليوم ألقوا للظى أصلابها. بغداد بغداد يا نبع الحياة، ودرها تحمي لكل العالمين رضابها، في القحط تلفيها تؤجج نارها، ليرى الجياع من البعيد رغابها، تقري الغريب المستفيء لنخلها، وتسيغ للصاد الشريد شرابها. عودي لمن عرفوك درة أمة، ردت لأصلك بالندى أنسابها. عودي فإن الأرض بعدك أقفرت، وعلى الدخان فضاءها وترابها. ها هم بنوك سيوفهم عربية، كل لها كف تزين قرابها. في ظرف ما، وليس من سر عليكم، في معارك المجد، في فلوجة المجد، يستذكر الإنسان كل شجاع في تاريخ البشرية، وكان لي أن أستذكر عنترة بن شداد، ذلك الفارس العاشق والعاشق الفارس، وحكيت قصيدته بقصيدة هي جرأة مني على ذلك العملاق. قلت، وكان القتال محتدما لما كتبت مطلع هذه القصيدة، بين الرصاص بظل قلبك أحتمي، وعليه خشية أن يمزق أرتمي، أحنو عليه وأفتديه بأضلع هو درعها، ولها يؤوب وينتمي. آويته وأويت للنبض الذي يفضي إلي ببوحه المترنم، وحملته والهان طي حشاشتي، ولثمته كي يطمئن على فمي. لم أنس معركتي ولم أشغل به إلا بقدر تبصر وتكتمي، ولعله يرمي الظلام بسهمه، ويكف عتم ظلامه المتجهم. كيف استطعت عبور حاجز غدرهم، ووصلتني والنار تلهب في دمي؟ أولم يروك وفي جمينك شعلة، فيها بشائر نصر حق مكرمي؟ كيف اخترقت لهيبهم وظلامهم، وكلابهم تشتم سر المنسم؟ أقبلت فانتفض الزناد بإصبعي، وعرفت أني في الوغى لم أهزمي. وشرعت أرسم درب نصر ناجز في تخت رمل بالضياء مرسم. الله أكبر، لم تزل أهزوجتي ورجاء روحي أن تفوز بمغنمي. مذ صحت حي على الفلاح، رأيتني حيا توثب للفلاح الأقوم. وهذه حقيقة كانت النساء
تهتف بحي على الفلاح وتكبر وغير ذلك لما يرون الشباب في طريق الحق. الله أكبر، لم تزل أهزوجتي ورجاء روحي أن تفوز بمغنمي، مذ صحت حي على الفلاح رأيتني حيا توثب للفلاح الأقوم، ورفعت قافيتي لواء كرامة ألفيتها في ثغرك المتبسم، ضمتك في أحداقها فلوجتي تحنو عليك من الدخان المجرم، وهفت إليك قلوب نسوة حينا يرقين روحك من ردى متحتمي، أعددن متكأ الحنان لتجلسي، واحتطن روحك بالدعاء الأرحم، وهمسن ما شاء الله يا ابنة عمنا دومي بعز لا يجارى، واسلمي حتى علا بالبشر صوت كبيرنا، حتى علا بالبشر صوت كبيرنا، إن انتصرنا في النزال الأعظم، فتفتق الفجر السعيد بسحنة كالبدر ما زجه ضياء الأنجم، وهتفت بالتهليل حتى رددت نكل الحدائق بالهتاف الملهم، بالهتاف الملهم، حمدا لمن أعطى وجمع شملنا بين المآذن والبيوت الأكرم. شكرا لسعة صدوركم، بارك الله فيكم. شكرا للأستاذ مكي النزال على ما أتحفنا به من قصائد رائعة دخلت شغاف قلوبنا دون استئذان. تاج البلاد عراقنا ما أجمله، دهمته أوباش المنافي مثلما دهم الجراد مزارعا لا حول له، كتب قصائد كثيرة وتغنى بالعراق، وتغنى بالعراق وأهله، يتقرب بالقصيدة إلى وطنه العراق حبا وشوقا. من مواليد محافظة بغداد، رحبوا معي بالشاعر الأستاذ حارث الأزدي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا لهذا الحضور البهي، وشكرا للمقدم دكتور عمر. ولا زلت منذ زمن بعيد أتغنى بغدي، ما زلت منتظرا هذاك الغد، وقد كتبت عن نجاحه فقلت انفض غبارك واكتب عند إملائي هز اليراع لعلي أنتشل دائي، وصعد على منبر كانت منصته حكرا لموتورهم حكرا لأعدائي، لما نثرت نجوما في سماء غدي تجمعت تحتفي أنسا بإنشائي، تكلل الجهد والآمال ترقبه هذا نجاح غدي من عهد طغرائي، وحين ترتسم بغداد بين عينيك أينما وليت وجهك فثمة بغداد أمامك، فلا مناص من مواجهة الأسئلة، فكتبت فيها مقطوعة أقول ما حيلة المشتاق غير الأسئلة، إن غادر الأحباب قالت هيت له، يلوي بأعناق النصوص مطوعا، يلوي بأعناق النصوص مطوعا ما قد يكون جواب من لا أم له، يرنو إلى بلد تعاظم حمله، تاج البلاد عراقنا ما أجمله، دهمته أوباش المنافي مثلما دهم الجراد مزارعا لا حول له. واعتزازا ببغداد كتبت مخطوطة أستحي من نشرها، ولكني اليوم
استجمعت قواي وسأقرأ هذه المقطوعة مخطوطة لم تكتمل بعد. أنا ابن بغداد يا ليلى تعاتبني هذه الأزقة كم أشتاق رؤيتها، فيها منازل أهلي إن وصفهم أصالة بانتماء زان رتبتها. طويت دفتر أشجاني أهامسها نجوى الحبيب لخل شم طيبتها. وإنني مدنف في حب غاليتي كأنني لم أفارق بعد نكهتها، كأنني قربها في حبها ملك ملاصق لامتداد زان رقتها. جمعت قصة أيامي بما حفلت وأحمد الله أني كنت نبتتها. في كل حالي وترحالي أقول لها بغداد يا جنة الدنيا وزهرتها. حكاية صقر كصقر أرقب الأفكار حرة تجر خيوطها في الصعب جرة. يمانعني الضباب بغير حق وأنظر في امتداد الأفق شزرة. تبدد شمسنا غيما وتمضي إلى كبد السماء تضيء نصرا. أحلق في سماء الفكر طيرا ويحملني الهواء الطلق صقرا. ويؤنسني القريض به اشتهاء لدى التنغيم في التفعيل تترى. أقص حكاية مثلا عميقا ويسردها صغير الشأن نثرا. يقص مثالها نقصا بحذف يجرجر بعضها في الطين جرا. وأصرخ في ابتهالي يا إلهي وأضغط في حروف النصر نبرا. يساورني العشية بعض هم أسطره بضوء الشعر فجرا. نتيجة هذه المواقف الغاضبة لا بد للإنسان أن يجتاح نفسه، فكتبت عن اجتياحي لنفسي من باب الحداثة ومن باب سبر الأغوار. أقول أجتاحني الآن أغزوني بلا كللي وأرتضي الحل من نصفي بلا عللي. أجتاحني غاضبا اهدأ أخاطبني تجول في سحابات من المقلي. تمور في داخلي من كل ناحية تلقي سؤالا صعيبا جد مشتعلي. تسائل الصحو من أوجاع قافيتي وتقطع الرأي عن تدبير مدخلي. أشيح وجهي بعدا عن مطالبها بالبت في أمر من كانوا على عجلي. تراكم الهم في أعطاف عاصفة ترمي شرارا لها في قلب منفعلي. يا أيها الرابح النصفي معذرة أكتب حوارا لما تحويه من سؤلي. أوصغ سؤالا كما تبغيه أحجية وردد الإيه بعد الآه في سبلي. أجل إجاباتك الأولى بمجملها أوته خيالا غريبا غير مختتلي. يا سيد الآه كم أدريك تسألني عن الحقيقة ضاع النصح بالعذل. عذرا إليكم فإني حين أكتبهم تكاد تفهم فصحى من فم ثملي. لكنني حين أبدو باحثا قلقا عن الحقيقة إذ تبدو كما هي لي. أغادر الآن من ضعفي إلى ثقتي لعلني كاشف ما غم من جملي.
حين التقيت رجالا من بني وطني تنفست رؤيتي صبحا بلا ظلل. مقاوم قال لي هذا إليك أنا أيقونة المجد أبقى عالي الأسل. خرجت يوم توارى جمعهم رهبا قاومت وحدي في سعي إلى الأمل. وكنت والله نعم الابن في وطن فيه تكالب أهل البغي في شغلي. رأسي عراق وعمقي كل من وقفوا أكرر الفعل تكرارا بلا ملل. ولم يكن فعلنا بغيا بخندقة ولا عصابة أهل الغدر في الشلل. عوارف الحكم في الأولى مكملة وفي الأخير بغاث القوم في خطلي. أجبته يا ابن عبد الله يسعدني هذا الحديث بعيدا عن خطى الزلل. وإننا عندما كنا جنادلة وغيرنا كان محض الزور والدجل كان العراق قريبا من سماء أفق وشمسنا تزدهي نصرا لدى زحل. عراقنا عين رب الأرض تحرسه وراءه ربنا يحميه من جلل. وقامة ألف من دون ما عوج وقافه قربه ينجيك من وجلي. يبقى العراق جليلا في مهابته وسيدا عاصفا والغير لم يصله. داويت كل جروحي عندما صدقوا لولاهم ظل جرح غير مندملي. لا بارك الله في من خان موطنه ذاك الذي يعبد الدولار كالهبل. جناية الصمت عن تزوير مرحلة خيانة أن نساوي الطود بالسفل. إني لأضحك من تهديد خادمهم غطاؤه منهم يهذي بغير ولي. شوامخ الفعل قادتني للافتة ألا تكون عضيد الشر والفشل. هناك عدة قصائد أقرأ منها مقتطفات. بلادكم في المنعطف، هذه كتبت يوم بدأت الصورة يعني واضحة جلية أن العرب نكصوا. فقلت يحكي العراق اليوم قصة من تخلف وانحرف، من بات يطمع أن يكون أداة من باع الشرف، تبا لمن عشق التذلل والتنطع والقرف، من بات يلتحف الخنوع بغير ذل من تصف. هذا العراق بما جرى وبلادكم في المنعطف. أتلو عليكم سر من جاف الحقيقة وارتجف، ما بات يعرف لونه من أي جنس أو طرف، من باع تربة أهله متجاهلا ما قد سلف ومجاهرا بالذل يحسبه تعقل من عرف. ها قد مضى ها قد بدا حتما به مس الخرف، ولذله باتت يد رعشاء من قلب وجف. وهناك من خدع الضعاف وكان أضعف من وقف. قالوا بأن في السياسة سوف نلوي من رجف وسنعدل الميزان حتما ضد من يبغي الطفف، وسننقذ السجناء والأحرار من ظلم عسف. ما حققوا تلك الوعود ولم نجد حتى الأسف.
إن العروبة من بقايا الشمع في ركن التحف، إيران تحصد زرعها والعرب يعصرها الهفف. هذا تولى أمركم بلع النخيل وما سعف، ما بال قصة جيشكم، ما هزكم هدر السرف. إيران تبتلع البلاد ولن تروا غير النتف، فعراقنا يا أهلنا رأس النفيضة والشرف. أختم بقصيدة تساؤلات في زمن المحنة، هذه كتبت في أوائل الاحتلال. أسائل والسؤال بلا إعادة، وقد يأتي الجواب بلا إجادة، وإني رغم أني لست أني أساوم بالسياسة والسيادة، سأسأل قومنا جمعا وفردا، أيهنأ فاقد ذبحوا بلاده؟ سأسأل كل من عاشوا نزوحا، ترى هل أدرك الباغي عناده؟ سأسأل والسؤال اليوم مر، وأنكأ جرحنا أبغي الإفادة. وأسأل موطني ما بال قومي تشرذم جمعهم نبذوا الإرادة. وأسأل نخلنا يا نخل ماذا وقوفك شامخا وبلا قيادة. رسمت سأسأل والسؤال اليوم مر، وأنكأ جرحنا أبغي الإفادة. وأسأل موطني ما بال قومي تشرذم جمعهم نبذوا الإرادة. وأسأل نخلنا يا نخل ماذا وقوفك شامخا وبلا قيادة. رسمت بدفتري وطنا غريقا بوسط البحر قد فقد النجادة. رسمت بدفتري وجها بريئا تبدت من ملامحه العبادة. كتبت بدفتري رأيا سديدا فضاع الرأي إذ سادت بلادة. حرقت قصائدي حذرت قومي وراهنت الجميع على السعادة. تنفس بعضهم للغرب فكرا، وفكر الغرب أنساه اجتهاده، وصار لرأيهم عبدا ذليلا يدافع عن هواه بلا هوادة. وخير أن نموت ونحن نمشي، وعز الشعب أن ينسى حداده. أتذكر يوم ساد العدل فينا نخاطب غيمة سيري وفاده، وصرنا الآن يحكمنا رعاع دعاة العهر صاروا الآن قادة. شعوب قد أفاقت من سبات، وبعض القوم قد عشق الوسادة. تجمعت الجيوش على بلادي كصيد كلهم ينوي اصطياده. تسيدت العبيد على عراقي وضاع المجد مذ عقروا جياده. أذاعت نشرة الأخبار رأيا بأن الجيش قد ألقى عتاده، وأن فيالقا ألقت سلاحا، كمندحر الوغى طعنوا جواده. وصرنا مثل من يبغي دفاعا فينهزم الدفاع بمن أراده. وبعض القوم لاك الكذب نشرا لكسر الجيش إذ أنهوا جهاده، فقالوا الآن بغداد كحبلى سيعرف خيرها عند الولادة. تمخض شهرها من بعد طلق، تمخض شهرها من بعد طلق، غشيم راح يرتقب الزيادة. فلا بغداد داهمها مخاض، ولا الدينار قد نال استزادة، ولا الدولار
أغنانا بشيء كشارب ملحه أضمى فؤاده. دماء الشعب للتاريخ حبر، وثار الشعب مذ سرقوا مداده، ولكن الشعوب إذا استفاقت سترجع عزها تحمي عماده. وشعبي لن ينام على هوان، يقيم الحق يعطيه امتداده. عراقيون نحن أبات ضيم، بمعترك الصراع لنا شهادة. وإن رجالنا هتفت تنادي، صلاح الدين أين أبا جناده. وإن رجالنا هتفت تنادي، صلاح الدين أين أبو جناده. وإن نساءنا نالت شموخا، لها الإقدام في نيل الريادة. تجمع شعبنا أطياف نور، وقد شدوا على جرح ضمادة، وقد صاروا لهذا الكون درسا يدرس كلما طلبوا الإعادة. والسلام عليكم. شكرا للأستاذ حارث الأزدي على هذه القصائد الرائعة. بغدادنا قاست أساكم حقبة، والبصرة الفيحاء منه تعاني، والنار في الأنبار كانت ناركم، والنار في الأنبار كانت ناركم، تجني على الأرواح والأبدان، والموصل الغناء نالت قسطها من وابل الأحقاد والنيران. ستدور دورتها السنون عليكم، إن الصروف سريعة الدوران. شكرا لكم أعزائي الحضور، والشكر موصول لمؤسسة البصائر للدراسات والنشر على هذه البادرة الجميلة. في أمان الله. شكرا لكم.